السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكاس والله ما تخرج من المغرب، والله بربي لا خرجت بالله. الكاس عاد جلس هنا في المغرب، والله ما تخرج بالله، والله ما تخرج بالله. لعبوا عليها. شوف خي دياز، خي حكيمي، خي الركراكي، الدراري كلشي، والله ما تخرج الكاس بالله. بغاو بالكرة بلا بغاو بلا كره. عاد ولاو خرج كلشي، ما لاحظتوش هاد الايام كلشي خرج تيعترف، كلشي خرج تيعترف. تقول كنا تنديروا الكولاس. اسمع انت، هذا من داك النهار، هذا فاروق جعفر داك النهار في مصر قالها نيشان مباشرة، قالها. هذا عاوتاني هو خرج رابح سعدان تيهضر على هاد خوتنا الجزائريين اللي فيهم التنطيح وتيهضروا على الكولاسه، تيهضروا على هذاك الشيء. هو خرج هو قال لهم اسمع شنو كانوا تيديروا مخدومة مع مصر عاوتاني تيتفاهموا نيشان. هذا ديال التونسي خرج قال لهم به بن علي نيشان في 2004. وانا تنقول كيفاش هاد الناس هادو، بن علي تدخل هو اللي داها ومشى الدراري مشاو تيتقاتلوا مشاكل. وتنشوفوا انا الدراري هنا ما عمر شي كاس افريقيا ما كانوا عندنا اللاعبيه، ديما كانوا عندنا اللاعبيه top احسن منهم، كانوا في الاولين في اوروبا وما كناش نديو هذا الكاس هذا. كيفاش هاد الناس؟ بقيت نتسائل تنقول اش تيديروا هاد الناس؟ ما تنديروش حنا، واش هما تيخدموا حنا ما تنخدموش نفس المستوى وحنا كنا احسن منهم. كيفاش هاد الناس يديو الكاس حنا ما تنديروش؟ هما خرجوا تيعترفوها مباشرة تيعترفوا. ما فهمتش انا علاش خرجوا دابا تيعترفوا دابا، واش كاين شي موت جاية ولا شنو؟ واش هاد الناس عاد عاقوا ولا شنو؟ ولا المغرب هادشي اللي وصل ليه من اللي وقفوا على الصح وبغاو يمشيو دوليا لقاو ان داك الشيء ما خدامش، الخواض ما خدامش، ها؟ ولا المغرب حيت خدم وبدا التيرانات وبنى داك الشيء، ها؟ بقى غادي يعترفوا بالاخطاء ديالهم، زعما راه حنا ما كناش مبنيين على الصح، ها؟ حنا تنقولوا كيفاش هاد الناس هادو، كيفاش شنو وقع؟ ياك والو باس. انا تنقول كيفاش هاد الناس شنو داروا حنا ما درناش حنا، شنو هم داروا هما، شنو ما درنا. دوزنا الكوايري، دوزنا اجيال اصاحبي، دوزنا اجيال ديال الكواريه، جيل الثمانينات، جيل السبعينات، جيل التسعينات، جيل 2000، 2000 دوزنا كواريه. وفي الاخر هادو راه ناس مسلمين دابا، هادو راه تيقولوا اشهد ان لا اله الا الله والخواضات، سبحان الله العظيم والخواض. ما بالك بالادغال ديال افريقيا، ما بالك بالكاميرون ونيجيريا والكوت ديفوار، ما بالك بهذا الشيء هذا. هادو راه دابا هادو خوتنا، هادو عرب يعني بحالنا بحالهم دابا هادو. وشوف اش تيديروها، شوف الخواض، شوف الناس فين وصلت. وشنو اللي خلاهم يديروا هذا الشيء؟ هو انهم شافوا المغرب زاد مشى راب عليهم، راب عليهم. المغرب كان غير شوية، كان خصنا واحد هو اللي فشل ليهم هذا الشيء هذا، واحد يدخل لعندهم تما يشوفوا واش تيديروا، يطلع عليهم واش تيديروا. لقينا القجع دخل طلع عليهم، لقى كل شيء فاسد، هو يضربهم في مقتل، صافي طلع ال niveau صافي. تيهضروا علينا حنا تنديروا الكولاسه، المغرب تيدير الكولاسه تيدير هذاك الشيء، ومن نديروا حنا الكولاسه؟ حنا من 76 ما دينا الكاس، من 76 ما دينا الكاس، حنا تنديروا الكولاسه. هذاك موتسيبي فوقاش بلادو ما داش الكاس، من 96، من 1996 ما داش الكاس، وتيديروا تهضروا على الكولاسه. شكون تيدير الكولاسه؟ شكون تيدير الكولاسه؟ حنا تنديروا الكولاسه، الكولاسه وما ديناش كاس افريقيا. حنا وصلنا لل quatrième في مونديال وما ديناش الكاس. لا يعقل، لا يعقل، ما يمكنش، ما يمكنش. وهما دابا هاد الكاس بغاو يجيو يحيدوه لينا، بغاو يجيو يحيدوه لينا باي وسيلة. المغرب باغي يزيد بالقاره لقدام، وهما باغيين يرجعوا للور، باغيين يرجعوا للادغال. وهذاك الشيء كما قال لك الهداوي ديال جنوب افريقيا، داك المدرب اللي قال لهم حقا انا ما حاشش براسي في افريقيا، ما شميتيش ريحه الخنز، ما شميتيش ريحه العرق، ما شميتيش بالك الحفاري، ما بالكش مشيتي تتعيق عليهم، جيتي على الافارقة تتعيق عليهم، جيتي هنا لقيتي شي حوايج كال، لقيتي وجهك تيبان في ال chantier جاي، وهادو خوتنا في الله كولاسه الكولاسه. انتم ولا مولفين بالكولاسه؟ حنا ما عمرنا درنا الكولاسه، وحنا الشعب المغربي ما يرضاش يدير الكولاسه، ما رضاش حنا نديروا الكولاسه، ما رضاوش حنا نسمعوا على بلادنا او لا جبنا شي كاس بالكولاسه، ما نبغيوش. حنا ما خصنا بالكرة، حنا خصنا الكره، نلعبوا كره. اليوم نلعبوا عليها ونجيبوها والله ما تروحي. الجمهور المغربي لعبوا عليها ونجيبوها والله ما تروحي، قولوا معايا لعبوا عليها ونجيبوها والله ما تروحي. والله الا مشات هاد الكاس بالله. او هارمنا صاحبي، هارمنا. وحنا دابا ال finale الزاكي لعب واخا كون بقى لعاب 24 ساعة على 24 ساعة على ذاك الكاس والله الا جابوا بالله. والمونديال داك التاهل، داك الخواض اللي داروا لنا ديال المونديال عاوتاني معاك، كي يديروا خويا لهذا الشيء ما نعرف، والله ما نعرف كي تيديروا، كي تيديروا اتصلوا بهاد الحكام، كي تيديروا هاد واش من قلب عندهم وشنو، وتيمشيو وتيجيو، تيمشي تيلعب ثلاثة الماتشات ويتم جاي. ما فهمش شنو بغاو، ما فهمش انا شنو السبب علاش انت ملي غتطلع تتشوه براسك، علاش خلي ناس اخرين احسن منك يطلعوا، خلي المغرب quand même السباق فهاد هذيك فايت دايز هو الدور الثاني في كاس العالم في 86، وكان من الدول الاوائل اللي داروا مونديال مزيان في السبعينات وغادي مزيان. خلي شي بلدان يطلعوا مزيانين، يطلعوا شي كويريه، انتم تطلعوا الخوا ما تديروا حتى حاجة. مصر طلعات ما عمرها ربحت شي ماتش في كاس العالم وفي كاس افريقيا. انت تتشوف محيحه وكيفاش زعما كي دارت لها. هو فاروق جعفر تعطى براسو، قال لهم راه فايته مصر، كانوا تيجيو عندنا زمان، يشهد شهد شاهد من اهلها، زمان كانوا تيجيو جلسوا معنا الحكام وكنا تيقولوا شنو بغيتو، بغيتي تربط، بغيتي بيلانتي، بغيتي نخرج لك واحد بالحمراء، شتي يعطيوه، شتي يديروا ليه، تيديو غا تيتسوق اللي بغا طق طق وتيعطيوه. حكام في افريقيا بحال عطيتيه غير 100 درهم بحال عطيتيه واحد 10,000 درهم او بزاف اصاحبي. وجا هاد كاس افريقيا كلشي باغي يديها، كلشي باغي يديها. علاش؟ حيت ولات تقريبا في المستوى ديال كاس العالم ولا مستوى ديال كاس اوروبا، وال niveau طالع والتيرانات مزيانين، يعني اللي داها راه غتسمى قويه، اللي داها راه غتسمى قويه. تا والله لا خرجت، تا بربي هاد الكاس لا خرجت، الناس ديال الرباط، الناس ديال كازا، والله هاد الكاس لا خرجت بالله العيبيه، والله هاد الكاس لا خرجت من المغرب، تنقسم لك فمو بالله، والله ما بغا باش ما بغاو، باش ما بغاو، باش ما بغاو، بغا باش ما بغاو. حنا غنلعبوا كره وشي حوايج اخرين باش ما بغاو، والله الا داوها بالله، بربي الا داها شي واحد بالله هاد كاس افريقيا هادي، فهمتي؟ وهذا الكاس ان شاء الله غيكون المغرب والسنغال في ال finale وغيديها المغرب. يلا ويلي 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 على قوم، ما فهمتش انا علاش عاد خرجوا دابا تيهضروا، علاش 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 لاحظتوا قارنوا، علاش دابا عاد خرجوا تيهضروا على هذا الشيء هذا، علاش علاش ما هضروش هذه شحال، علاش ما هضروش هذه شحال، علاش علاش عاد نطوا، عاد رابح سعدان تيهضر كذا، وعاد داك التونسي تيهضر، وعاد الناس وما باقية يعني اعظم اللي باقي زعما كثار من اللي مازال هادشي. ولا ولا لا خويا، حنا ما نبغيوش هادشي، ما نبغيوش حنا كاس افريقيا او لا كاس العالم او لا نرشيو الحكام ونطلعوا، حنا نبغيو بالكرة صاحبي. دوزنا كويريه وارينا صاحبي، الدراجة دوزت العيبيه، الجيش دوزت العيبيه، الوداد، تطوان، سيدي قاسم، كلشي خريبكا، كان كل فريق عندنا فيه نجم، كل فريق عندنا فيه نجم جوج. يلا من السطات لشباب المسيره، الاتحاد القاسمي، النادي القنيطري، الرجاء البيضاوي، البيض البيضاوي، المغرب التطواني، اتحاد طنجه، اولمبيك وجده، دابا ولات بركان، ولاو شي فراغ، كلشي عندنا فيها النجوم، ما عمرو ما كانش عندنا النجوم. عاد خلي الناس اللي على برا، فين هو الجيل ديال النيبات وابرامي، فين هو الجيل ديال التيمومي، فين هو الجيل ديال يعني بزاف ديال اللاعب ديال الحجي، فين هو الاجيال هادو، فين هما هاد الاجيال هادو؟ كيفاش هاد الاجيال ما استطاعوش يديو كاس افريقيا؟ وما يمكنش كليتوها الناس عقرب. normalement هاد الشيء دابا اللي خصو، normalement هاد الاعترافات دابا وهاد الشيء هذا اللي خص تكون دابا، هذيك كاس افريقيا اللي داتها تونس راه خصها ترجع للمغرب الا بغيتي تصلح كاس افريقيا. وما بالك بمصر، داك الكيسان اللي دات وهذاك الشيء، ربما تا هما خص شي كيسان خصها ترجع لمصر ولا ترجع للبلدان اللي كانوا يلعبوا معاهم ال finale. او 88 داو لنا من عندنا صاحبي، من عندنا تيدقدقوا لك الكاميرون، تدقدق لك اللاعبين والحكم، هانيه شارع عيسى حياته هانيه. 86 عاوتاني الخواض اللي داروا لنا عاوتاني بزاف اصاحبي، 2004 وعاد خلي في 98 وعاد خلي خلي خلي. او عندنا علي بهجة كان تيدريب لي فرقه وما يجيبش كاس العالم، ما يجيبش كاس افريقيا. شاد كاس افريقيا عاد ولات عندها هاد الشيء هذه، ها انت وشنو قضيتو بهذا كاس افريقيا اللي ديت؟ شنو من قيمة مضافة زادتكم؟ اش عطاتكم هذا كاس افريقيا دابا ملي ديتوها؟ طب ربي شوف لعبوا عليها وجيبوها والله ما تروح. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.